سلام، مساء الخير عليكم. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله نبداو فيديو جديده. ان شاء الله هاد la vidéo يا ربي رايحين تستفادوا منها. Les vidéos ما يلزمناش حنا نديرو les vidéos اللي يتشابهوا، لازم كل يوم واحد يدير فيديو تكون فيديو اللي فيها des nouveautés، حاجة جديده، حاجة les abonnés يصيبوا فيها منفعه. الا كان شافونا في la انايا تاعي la chaîne تاعي، شافوا واش يشوفوا في la chaîne الاخرى، la chaîne الاخرى تسمى تسماط. Alors ce qu'il fait، نسيو كيفاش نديرو حاجات جدد. على بها انايا نبطا شوية باش ندير des vidéos. Bon، كيما نعرفوا la chaîne تاعي ما فيهاش les commentaires. Bon، je sais pas وين راحوا كامل هادوك اللي كانوا يديروا les commentaires. كاين quelques fois ناس ما نقولش يحسدوا، ما نقولش يغيروا، ما نقولش، ما على باليش علاش يشوفوا les vidéos mais هادوك les commentaires ما يديروهمش. Bon، ما عليناش. Bon، هنايا كيما راكم تشوفوا رانا مع التحضيرات تاع سيدنا رمضان. Donc ce qui fait حبيت هكذا نوري لكم واش راني نوجد، وان شاء الله نتوما ثانيك اللي راكم قاعدين، اللي راكم هكذا راكم غافلين، راكم vraiment غافلين. Alors ce qui fait نوضو وبداو هكذا توجدوا في التحضيرات تاع سيدنا رمضان. ان شاء الله يدخل علينا بالسعادة ويدخل علينا بالربح. كما نعرفوا راهي السلعة غالية بزاف. Alors ce qui fait واحد il profite دركا قبل ما تزيد تغلى. Bon، كنت وريت لكم هذاك الطرشي قبيلة راه يدير 19000، donc الطرشي يدير 19000، وراكم تشوفوا القرعة راهي دير 12000. Alors ce qui fait imaginez شوية دركا كي تجي رمضان كي شحال يحطوا دير القرعه. انا هذاك الطرشي شباب بزاف، vraiment شباب. Alors ce qui fait انا راني هكذا شريت 4 كيلو ولا 5 كيلو اللي راني رايحة نشويهم ونوجدهم ونديرهم في ال congélateur باش نخرجهم في رمضان. اللي هي انا حنا ناكلو بزاف شلاضه تاع الفلفل في رمضان، كل يوم تنحط فوق الطابله نتاعنا. هنا كما راكم تشوفوا هكذايا الطرشي تاعي نقيتو، شللتو، سقمتو، وراني كما راكم تشوفوا هنا قطعتو. هذاك رايح يروح للتشكتشوكه او les pizzas او voilà les mini pizzas، كاين بزاف الحاجات كيما des entrées. وهذا اللي راكم تشوفوا هكذا اللي يعني قطعتو هكذا، هذا رايح يروح للظلمه. Voilà، donc كي يجي المغرب وكاع قبل المغرب، وكي يجي هذاك النهار تاع رمضان نصيب انا كلش واجد، ما نبقاش نقي، ما نبقاش نوضر في الوقت، الدراهم، une perte de temps. Franchement فيها بزاف الخدمه. نتوما كاين ناس هكذا يشوفوا يقول لك علاش هكذا راهم يوجدوا، راهم هكا. صح، واحد يقدر يقول كيما يحب علاش راهم يوجدوا، mais ما على بالكمش باللي في الوقت هذاك نهار اللي يجي هذاك النهار تاع رمضان تشوفوا هذاك التعب وهذاك الشقا اللي نكونوا معاه. شوفوا هنايا نوجد شويت كلش، شويت هذاك الفلفل، ودوكا كيما راكم تشوفوا هنا راني نقي فيه. Donc imaginez شويه، حبيت نوري لكم هكذا باش نفكركم باللي في نهار رمضان imaginez هكذا شويه، راكي تشوي في الفلفل وراكي توضري في الوقت، وحاشاكم هذوك الساشيات وهذوك. Alors imaginez un petit peu le temps qu'on perd في هاد التنقية. البنات حنا ما عندناش، on n'est pas des robots. كيما نعرفوا حنا رمضان يعيي ويتعب ويشقي، vraiment يتعب بزاف. وما تنساوش باللي نهارات راهم قصار. يلا يا مدام، يا مادموزيل اللي راكم هكذا قاعدين غير تشوفوا غير في الفيديو برك ما ديروا والو، نوضوا قفزوا على روحكم، نوضوا روحوا شريو الفلفل. دركا راني نقول لكم راه يدير 19000، alors في رمضان يولي كثر. ونحي عليك هذاك الشقة هذاك تاع رمضان، وجدي كلش. هادو bien sûr الناس اللي عندهم les congélateurs، attention، ماشي تنقي هكذايا وتحطيه في الفريجيدير، كيما نعرفوا يخسر. هنا راني نقي فيه mais راني رايحة نخليه ليل كامل يقطر، من دركا ما نوجدوش، راني برك انا نوريكم كيفاش راني نوجد فيه. وكنت هكذا شويت الطوماطيش وشويت الباذنجان. Ce qui fait انا دركا نتهنى خلاص، كيما هادو كاع ما نزيدش كاع ندور بيهم، هادو نوجدهم وندير في ال congélateur ونخليهم لهداك النهار. ان شاء الله يا ربي نكونوا حيين ومهنيين وغانمين. Voilà، هاد كي نوجدو هكذايا نحيو علينا بزاف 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 من التعب تاع القضيان اللي تخرجي تقضي، المصروف، هذاك المصروف هذاك. Donc ce qui fait وثاني qu'il faudrait pas qu'on donne l'occasion لهاد les commerçants هادو اللي يبداو يزيدوا في السلعة كي قرب رمضان. هنا كما راكم تشوفوا، هذاك الطرشي تاعي بات الليل كامل، والصباح راني هكذايا راني نوجد فيه. شوفوا، راني voilà قطعته هكذاك des lamelles وكاع باش نديرو في هاد les assiettes هادو ونغطيهم بال papier transparent ونديرهم في ال congélateur. Donc هنا شوفوا شحال من طبسي. هادو c'est des assiettes en plastique اللي راني هكذا نوجد فيهم، وكل وحده دوك تشوفوا كيفاه ندير لها ونغطيها ونديرها في ال congélateur. حنا واحد كيما هذايا، انا غير انا والزوج تاعي، بنتي ما تاكلش هاد الشلاضه هذه، voilà ما تاكليش الطرشي. عندي واحد الطفلة ربي يهديها وخلاص، ما تحبش تاكل لي عنده واحد الماكلة تاعها، elle est spéciale، تصوم نهار كامل mais العشية ما تاكلش واش ناكلو حنايا. Donc voilà، هكذايا راني نوجد فيهم، تبقى لي غير la sauce اللي نديرها، c'est-à-dire la vinaigrette. هذا ما كان. دركا كي نخرجهم في رمضان ان شاء الله ندير لهم غير هذيك la vinaigrette اللي الله الله عليها. Voilà، هنايا je prépare كيما راكم تشوفوا هكذايا. Donc انا هذا طبسي واحد انايا يشد لي peut-être زوج مرات، زوج مرات. Donc parce que يكونوا عندهم حاجات واحد اخرين، y a d'autres salades bien sûr، ماشي غير هذه. وراني هكذا، شوفوا كيفاش راني نقطع هكذا في الثوم ونخليها هكذايا ونخبيها ان شاء الله. هنا راهي شوية صح، je peux dire que je suis en avance. راه رمضان مازال ان شاء الله ما بقالوش بزاف. كما نعرفوا، ان شاء الله حيكون le 23 ou bien le 24، ce qui fait راني نغاول انا نوجد باش نتهنى، على جال راني رايحة نسافر، c'est pour ça راني نوجد هكذا قبل. Normalement c'est une semaine avant ولا، mais bon، انايا راني نوجد قبل ما يوصل لي. هنا شوفوا الحار، وجدت الحار، شويتو ونقيتو وخليته يقطر الليل كامل، ودرتو داخل هاد les boîtes هادو en plastique، ودرت فيه هكذاك زوج deux tranches هكذا تاع البصل باش تبقى له الريحة تاع البصل او تاع الثوم ولا. وكما راكم شفتوا هذاك الطرشي هذاك اللي نقيتو كاع، اللي درتو دولما باش نديرو دولما، هاوليك درتو هكذا dans des sacs هذا de congélation، وراح نخليه كي يلحق لي رمضان نجبد. ما حبيتش نعمرهم دركا parce que نحب انايا نحب كي تكون هذيك la viande fraîche وكاع ساهل، ومن بعد يجيني ساهل، ce qui fait هذيك التنقية وهذاك الشقا تاع الزنقة وهذاك روحي قضي والوقت قصير وكاع هذاك، je le récupère، ce qui fait ندير حاجة واحدة اخرى انايا، ماشي نروح نجري وكاع ونقضي وكاع، non، ça fait que je vais faire autre chose هذاك النهار. Voilà، انا نحب بزاف الدولمه تاع الطرشي، تعطينا واحد le goût وواحد الريحة روعه. Donc شفتو راهم نقيين، نحينا ديك الزريعه كلش وراهم واجدين. هنا القرعة كيف كيف نقيتها وبيتها الليل كامل تقطر حتى الصباح باش وجدتها. Voilà، هنايا voilà نحيت لها كامل هذاك الاخر تاعها تاع القلب تاعها هذاك باش ندير غير نخرجها تكون وجدت لي للدولمه. حنا الدولمه bon c'est pas tous les jours، هذاك c'est un plat en plus، بالك نديروه ثلاث مرات ولا اربع مرات في رمضان، هذا ما كان. كيما نعرفو كاين بزاف bien sûr نديرو حاجات واحد اخرين. هنا كيما هادو تاع la soupe، حنا نديرو بزاف les soupes في رمضان. Donc voilà، هنايا من بعد ما عليا غير نجبد le sac وندير في القدرة نتاعي ونتهنى. درت هنا كيما راكم تشوفوا، bon هذا ماشي كاع راح نديرو في la soupe bien sûr، نقسمو en deux ولا حاجه. وانايا ندير tous les 2 jours، كل يومين soit عندي la soupe soit عندي الشوربه. Voilà، alors شوفوا نقصت عليا بزاف التعب بزاف. وهذا كيما راكم تشوفوهم هادو، انا بنتي تاكل لي الرشته في رمضان، alors ce qui fait هادوك وجدتهم لها اليها، malgré ما تاكلش الخضرة mais هذيك المرقه هذيك. Voilà، هنا ثانيك، voilà موجده هنا les soupes تاع les soupes وكامل. Voilà، donc ما عنديش التعب، ما نتعبش كاع في رمضان، donc كاع ما نتعبش هكذا في رمضان. Voilà. هنايا شوفوا داك التنقيه، هداك الوقت نوقفوا، on est fatigué, c'est pas pour dire. Voilà, alors ce qui fait, il faut se préparer tout en avance. هنايا كيما راكم تشوفوا، هذه القرعه، هذا je l'ai râpé، هذه تاع الشوربه، انا ندير الشوربه تانيك. Donc شوفوا، ماشي voilà, c'est pas la fin du monde، تقدروا تنوضوا وتوجدوا. هذايا قطعتو هكذا، هذا تاع التشكتشوكه كيما راكم تشوفوا فيه. ثانيك c'est une entrée، نديرو زياده هكذاك في la table. على بالكم الطابله تاع رمضان تحب الشباح، شويه من نبشو من باش نجوزو هذاك الوقت هذاك تاع الفطور. Voilà، هادو هما واش وجدت، وكاين encore واحد اخرين، donc ça sera encore une deuxième vidéo، ان شاء الله نوريها لكم la prochaine fois. هنايا voilà، درت لهم هنايا le papier transparent، و شوفوا انا نغطيهم شويه. داك le papier هذا اللي شريتو، c'est pas bon، ما نقولش la marque تاعو، شويه ما حبش يلصق لي، je sais pas pourquoi. Voilà، هاهم ليك هنايا ورايحين يروحوا كامل لل congélateur. شويه ال congélateur مش عارفه، ان شاء الله يرفد لي، je sais pas. Voilà، هادو هما التحضيرات. Donc نوضو نوضو، تحركوا وحضروا وشوفوا نتوما و la famille، شحال نتوما de nombre de famille، ماشي غير توجدوا برك. Voilà، ماشي غير تجيبوه وتحطوه وتخبيوه. شوفوا le nombre de famille وشوفوا الحاجة اللي تاكلوها في رمضان. Mais bien sûr، كيما راكم تشوفوا، 19,000 راه الطرشي، c'est pas rien، ماشي باش ترميوه. هنا c'est autre chose، هنا ديك الطوماطيش هذيك اللي شويتها درتها هنا، هذيك نديرها. Attendez، هذاك le plat نسيتو. هذه حنديرها بزيت الزيتون والكمون، زيت الزيتون والكمون، وهذا ما كان شويه تاع الحار، ما نكثرلهاش بالحار، ونديرها هكذا تكتك لي غير شويه فوق النار، ونديرلها طوماطيش مصبره، ونديرلها شويه عكري و نطيبها. Voilà، نطيبها غير بالعقل. Donc bon, j'ai oublié هذاك le nom تاع هذاك le plat, c'est un nom de plat kabyle، نسيتو نسيتو، والله نسيتو. هنايا كيما راكم تشوفوا ثانيك الطرشي هذاك، voilà، كيما تشوفوا قطعتو ثانيك هنايا ونوجدو سيدنا رمضان. هذاك ثانيك رايح يروح للتشكتشوكة ولا les pizzas ولا ça dépend.